أتهزأ بالدعاء وتزدريه وما تدري بما صنع الدعاء. سهام الليل لا تخطي ولكن لها أمد وللأمد انقضاء. اللهم انصر أهلنا في غزة، اللهم اجعل لأهل فلسطين النصر والعزة والغلبة والقوة والهيبة في قلوب أعدائهم. اللهم اشف جرحاهم واطلق أسر أسراهم، اللهم انصرهم على من عداك وعداهم، اللهم أمدهم بجنود من عندك يا رب العالمين. يا مجيب الداعي إذا دعاه استجب لدعائنا يا رب العالمين، ولا تستهين بالدعاء فهو يغير الأقدار ويرفع البلاء. واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الأهلي هيلعب بكرة إن شاء الله مع صن داونز في نص نهائي الدوري الإفريقي الساعة 3 بعد تغيير موعد المباراة من جانب الاتحاد الإفريقي بطلب من صن داونز. صحيح أداء الأهلي كان ضعيف جدا في آخر مباراة قدام سيمبا، والأهلي صعد لنص نهائي البطولة بشق الأنفس، وكان أداء اللعيبة متواضع، وكانت ركابهم بتخبط في بعض وكأنهم أول مرة في حياتهم يشوفوا كورة، أو أول مرة أصلا ينزلوا أرض ملعب. لكن الأهلي صعد لنص النهائي عشان يلاعب صن داونز. وصحيح تفكير كولر في المباراة دي تحديدا كان غير واضح ولا مفهوم، ووصل لي إحساس إنه بيلعب على الخسارة مش على المكسب، بدليل إن التغيير الوحيد اللي عمله كان مودست، اللي بعتذر يعني محتاج عكاز عشان يمشي. مودست مش جاهز لمطوشة زي دي، ولكن هي في النهاية رؤية مدرب. التغيير الوحيد اللي عمله كان مودست، وكانت المباراة قدام سيمبا تعتبر هي الأسوأ لكولر مع الأهلي لحد دلوقتي. كولر تخلى عن أهم مميزاته وهي كيفية إدارة المباريات. للأسف في الماتش ده كولر كان مكتفي بدور المتفرج زيه زي أي مشجع عادي، ولكن في النهاية الأهلي صعد لنص النهائي. صحيح احنا عندنا مشاكل بالجملة، ودي ظهرت في آخر ماتشين بوضوح قدام سيمبا، سواء طبعا في إدارة المباراة من كولر أو من أداء اللاعبين، وطبعا إهدار كم كبير من الفرص سهلة. ولكن أنا متفائلة جدا، إن شاء الله إن شاء الله الأهلي هيعمل نتيجة إيجابية. صحيح الاتحاد الإفريقي تدخل بشكل واضح لمجاملة صن داونز طبعا، وقرر تغيير موعد المباراة، رغم إن الموعد ده بيتنافى أصلا مع الأهداف التسويقية المعلن عنها، لأن ده مش وقت ذروة للمشاهدة أصلا. فده طبعا بيتنافى مع الأهداف التسويقية المعلن عنها من جانب الشركة المنظمة البطولة. وبرغم صمت إدارة الأهلي على المجاملات الواضحة من الاتحاد الأفريقي محاولة إزاحة الأهلي من البطولة، ولكن أنا متفائلة جدا، والأهلي كتير اتحط في ظروف أصعب من دي وقدر يتغلب عليها بالعزيمة والإصرار. وأظن إن كولر اتعلم الدرس كويس جدا من مواجهات الموسم الماضي، ومحال إنه يقع في نفس المشكلة أو يكرر نفس الخطأ. أهم شيء هو تضييق المساحات على فريق صن داونز واللعب على المرتدات، ونقدر نستغل سرعات حسين الشحات ورضا سليم او طبعا رضا سليم، واتمنى ان رضا سليم هو اللي يشارك من ناحيه الشمال، او بيرسي تاو من ناحيه اليمين. واضعف خطوط صن داونز هي خط الظهر. صن داونز خط الظهر بتاعه ضعيف جدا، ولو استغلينا ده بشكل كويس اكيد هنتقدم ان شاء الله وهنتخطى صن داونز بمنتهى السهوله. زائد ان هم عندهم بطء شديد جدا في الارتداد، وبيتهيألي ان احنا لو استغلنا السرعات مع شوية تركيز ان شاء الله هنحقق الفوز. بس لازم
الشناوي يفوق، لان بصراحة الشناوي بقاله كام ماتش يعني مش موجود. كولر النهارده عمل محاضرة مع اللاعبين، اكد على عدم التهاون وطلب منهم التركيز الشديد خلال 90 دقيقة، وأدى الأهلي مرانه النهارده على نفس ملعب المباراة وفي نفس توقيت المباراة، واستمر المران من الساعة 3 للساعة 4 العصر. كل التوفيق للنادي الأهلي، وإن شاء الله الأهلي بطل الدوري الإفريقي 2023. لحد هنا انتهى الفيديو بتاعنا النهارده. لو الفيديو عجبك شيره، يعني يا ريت تشاركنا على صفحة الفيسبوك أو على قناتنا على اليوتيوب، يشرفنا وجودك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.